الكلاوي هما جوج ديال الاعضاء صغار في الحجم، ولكن خدمتهم كبيرة بزاف. كيكونوا حدا العمود الفقري وكيدوز عليهم الدم كامل باش يتصفى، وهما المسؤولين على التوازن ديال الجسم وتنقية الدم من السموم وتنظيم الماء والاملاح. بلا بيهم الجسم ما يقدرش يعيش نهائيا. كل نهار الكلاوي كيصفيو مئات اللترات ديال الدم. الفلاتر الصغيرة اللي فيهم اللي كيتسموا النفرونات كيشدوا السموم والبقايا ديال الادوية وكيرجعوا الدم نقي وصافي. هاد العملية كتوقع بلا توقف، وحتى ملي تكون ناعس الكلاوي باقي خدامين. النفرون هو اصغر جزء في الكلاوي، ولكن هو اللي كيدير الخدمة الكبيره. كيبدا بتصفية الدم في ال glomérulus، من بعد كيمشي للتجويفات باش يرجعوا المعادن اللي محتاج الجسم ويخلي غير السموم. خدمة دقيقة بزاف وكتمشي بالحساب. الكلاوي كيلعبوا دور مهم في تنظيم الماء والاملاح. من الجسم يكون فيه الماء بزاف، الكلاوي كيطلقوا في البول، واذا كان الماء قليل كيرجعوه باش الجسم ما ينشفش. وحتى الاملاح بحال الصوديوم والبوتاسيوم كيتنظموا بطريقة دقيقه. السموم والماء الزايد اللي كيخرجوا من الدم كيتجمعوا في النيفرون، ومن بعد كيوليو بول. البول كيتجمع في الكلاوي ويمشي للمثانة باش يتخزن حتى يجي الوقت باش يخرج. هاد العملية كتحافظ على نظافة الجسم من الداخل. الكلاوي كيساهموا في تنظيم ضغط الدم عن طريق هرمون سميتو الرينين. من كيهبط الضغط، الكلاوي كيطلقوا هذا الهرمون باش يرجع الضغط لمستواه الطبيعي. هاد العملية مهمة بزاف باش يحافظ الجسم على الدورة الدموية. الكلاوي ماشي غير تصفية، كيصنعوا حتى الهرمونات مهمين. كيطلقوا EPO كيعاون في صناعة الكريات الحمراء، كيشطبوا فيتامين D باش العظام يشدوا الكالسيوم. بلا هاد الهرمونات الدم والعظام كيضعفوا بزاف. من الكلاوي كيبداو يتعبوا او كيمرضوا، السموم كتجمع في الدم وكيطلع الضغط وكيهبط على الكريات الحمراء. هادشي كيأثر على القلب والدماغ وحتى العظام، وملي كتوصل الحالة لمستوى خطير كيحتاج الانسان لل dialyse. باش تحافظ على الكلاوي ديالك خاصك تشرب الماء مزيان، نقص من الملح والسكر، وتحافظ على الوزن، والادوية خذهم غير بوصفه الطبيب. هاد العادات البسيطة كتقدر تنقذ الكلاوي من المشاكل. باختصار، الكلاوي كينقيو الدم، كينظموا الماء والاملاح، كيديروا البول، كيراقبوا الضغط، وكيعاونوا الدم والعظام. هما واحد من اهم الاعضاء اللي كيخليو الجسم متوازن وخدام مزيان. حافظ عليهم لان خدمتهم ما كتعوضش.